ادخل فايز. انا معجبة فيك، ممكن تدخل لي خاص؟ بس انا ما داخل خاص، يقول انت دخلت، انا ما داخل خاص. لا لا، انت انسان محترم ما تدخل خاص. اصلا حتى لمينا ما تخلى بالنهار، اذا تنتبه من الصبح بالنهار اتخلى. يعني بالليل تدخل. ادخل بس بالليل، بس بالليل، يعني تقريبا الساعة بالثنتين اجي. بالثنتين. حسون. اي هو هاي لهجتنا مثل ما حسن انت شيعي؟ اي انا شيعي. اي ليش انت ما تحب الشيعة؟ انا؟ شيعي. لا لا والله ما تحبهم يعني تكرههم؟ لا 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 يا ولد، ما احبهم قصدي. تعرف ليه؟ ليش؟ لانه انت منهم. لا يوسف مرة يحب الشيعيين ترى. انت من وين ياسمين؟ انت من وين انت؟ انا من البصرة. لا لا انت اكيد اردنية. شنو؟ انت اردنية. ايش ومالك يا زلمة اردنية؟ زين حسون ترى ادري هذا حسابك ال level 1، ادري بي حسابك، ادري بي. لا السلام عليكم ولا كيف الحال، ادري. اي اطرده حسن اطرده. زين انا انطيك حل، تصعد لو ما تصعد، هذا حل من عندي. يلا تصعد تسمعنا لو لا؟ سمعنا صوتك. لا تسب، خلينا نتفاهم بدون سب. يا كاير البغدادية. يلا كش اختك حصل علاقة من القعباني. لا يلا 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 ابلع ابلع ابلع، يلا ابلع حظر، ابلع ابلع حظر، ابلع حظر. يا يلا ايش بيك؟ مو ادري بيه، هو ادري بيه يا اخي. والله واحد مهان، والله واحد مهان يا اخي، اطرده هواي لك ما يمل. خرب دينارك. اقول لك هاي ايش كاتبت لي؟ لحظة، هاي كاتبت لي عضو رقابه، كاتبت لها الكتابة، ايش كاتبت لي؟ بالله اقراها. اي مسابقة للجنة المراقبة. لا اقول لها لا، لجنة الترفيه. دقيقة. لا مسابقة. اعطيها لجنة شنو؟ لحظة والله تريد شوف. ياسمين عندك جروبات؟ عندك جروبات ياسمين. اقول لك ياسمين من وين؟ يوسف. أنا عراقية. ايش بيك؟ لا أنت مو عراقية. على كيفك؟ كذب غير أنا عراقية عيني. لا لا أنت مو عراقية. خلي يوسف يقول لك. okay. أنا أريد حكي عراقي كامل. يلا احكي. هاي شنو ايش بيك؟ تقليطة. لا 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 انا مو متاكد اردنية، انت لو اردنية لو سورية. ايه وليه ابن عمي انا سورية. ولك لا اردنية ولا سورية، عراقية دي.